السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. خاوتنا اللي راهي تعاني مشكل الإصبع الخلفي هذا يصبح من مع الأصابع الأمامية. الحمد لله وفقنا الله عز وجل وجبنا لكم الحل، هذا راه موجود في المحل. مرحبا بالجميع. طريقة الاستعمال وطريقة التركيب هي سهلة جدا، تركبها كيما راهي راكبة هكذا في الإصبع الخلفي وبعدين اي تسكر. وزيد حاجة كيما هذه normalement تكون عند اي مربي، لخاطر ميش حاجة jetable يعني ديرها خطرة وطيشها. هذه تستعملها للطائر تاعك ممكن مدة شهرين وحتى 3 أشهر تنحيها له، الطائر تاعك يصبح الإصبع تاعو بصحة وعافية بإذن الله إن شاء الله. تخبيها، تحتاجها في طائر آخر وفي حالة أخرى بإذن الله تداوي بها الطائر تاعك، وربي يوفق الجميع. ومنتوجاتنا كالعادة راهي متوفرة، كل خير ما شاء الله. حاجة الأصلية وحاجة كابا، بسم الله ما شاء الله. مرحبا بالجميع. والجماعة اللي تحوس نبعثوا لهم راهو عندنا متوفر خدمة نبعث لك وين ما كنت، 58 ولاية نبعث لكم المنتوجات تاعنا اللي راهي متوفرة في المحل. منتوجات كامل أصلية بإذن الله. عندنا في القارورة الصغيرة هذه، عندنا في القارورة تاع 10 مليلتر، وعندنا في القارورة تاع 30 مليلتر. او كاين كل خير خاوتنا. ديجات بيتاكول فيغا premium oil، الفيتا او سيلينيوم، الكالسيماكس، نو ستريس، الميتابوليت، الهيربابير، الميدوكس، ايضا فانجيزون، نيكتون او الاس، فيتا كومبكس، calcium liquide، calcium concentré، دواء الكبد، رونفراد، كاين لافيكول، كاين كل خير خاوتنا. مرحبا بالجميع في المحل تاعنا. طريقة التواصل تكون في الرقم تاعي 077 48 51 74. تواصل معايا في الفايبر ولا واتساب. دير الطلبية تاعك، نعطي لك السعر تاع الطلبية تاعك كيف قداش. تفرسينا في ال numéro CCP نبعثوها لك لولايتك في اقرب وقت وفي اقرب مده. حتى البريد ماكس راهي متوفرة خاوتنا، بونت ايفا متوفرة ان شاء الله، بيرفورم برو، بوستوب، سبيرولينا، جبنا لكم سبيرولينا صغيرة، بيرفورم برو الكبير، بكتيريا النافعة تاع الراد، الفرتيفيت صغيرة والكبيرة، الديجاست بودر او متوفر، في ميجان. ومرحبا بالجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.